دونك نرجعوا لهنا كما قلنا للتيب دو غان الثاني اللي قلنا عليه السي عماد اللي هما لي كوميسيون اللي هما لي كوميسيون عندهم علاقه بالغيزو بالريكروتمون بالماركتينغ ريلاسيونيل. لهنا شنو هو لو برانسيب؟ لهنا النوفيتي في اللي احنا كما قلنا لكم اون كومبيني الام ال ام مع الماركت مع الاي كوميرس مع الفونت ديريكت تراديسيونيل بار كاتالوج. دونك les commissions كيف en attente terminée وباش نلقاو عندنا لي بونوس دو ستابيليتي. لهنا باش نحكيو على اول حاجه اللي هي اول تيتر تدخل به معنا. نعاودوا نرجعوا للكونت اللي احنا عملناه لهنا. يعني في الكرياسيون تاع الكونت لهنا ما عملت حتى شيء اخر، جوست عملت كرياسيون تاع البوتيك نتاعي. فوالا لهنا شنو هو التيتر اللي عندي اسوسي؟ معناها dès la création de votre boutique انت تدخل معنا comme étant un associé. l'associé هذا عنده des avantages. l'avantage الاولاني اللي قلناه هما اكل رميز de 25% على les achats اللي يعملهم يروحوا وعلى les achats اللي يعملوهم des clients passagers à travers اللين تاع البوتيك نتاعو. وشنو عنده اخر comme avantage اللي هما les commissions. اي associé يدخل معنا dès la création de sa boutique شنو هما لي كوميسيون اللي نجم ياخذهم ساهمات؟ شنو لي زافونتاج؟ شنو هما لي زافونتاج؟ قلنا احنا لي زافونتاج فما كل غميس وفما معناتها فما زاده اون باراليل زاده فما لي كوميسيون. كوم ايتون ان اسوسيي على نيفو 1 شنو تاخذ 5% من الشيفر دافير اللي يعملوه البوتيك نتاعهم. على نيفو 2 تاخذ 3% من الشيفر دافير et على نيفو 3 تاخذ 1% دو شيفر دافير. نفسر لكم كيفاش. دونك عندنا لاسوسيي هذايا مسيو اكس. مسيو اكس عمل ريكروتمون دخل تحته ان سارتان نومبر نتاع عباد. باغ اكزومبل دخل تحته المسيو هذايا. المسيو هذايا شنو يتسمى؟ يسمى النيفو 1 نتاع سو مسيو اكس. دونك لاسوسيي هذايا قداش باش ياخذ على النيفو 1 نتاعو؟ باش ياخذ عليه 5%. ديزون حد والا جماعه parmi جماعه اللي تحته في النيفو 1 كيف هما زاده انتريسي باش يكبروا الريزو نتاعهم. دونك باش يعملوا زاده باش يعملوا ريكروتمون باش يدخلوا معاهم شكون زاده. كما نقولوا هذايا المسيو هذايا هكا دخل تحته الثلاثه هذوك بوغ سو مسيو يسميو نيفو 1 نتاعو. دونك هو باش ياخذ عليهم 5%، عليهم 5% من الشيفر دافير اللي يعملوا البوتيكات نتاعهم. مي المسيو هذايا هذوما يسميو النيفو 2 نتاعو هو. دونك قداش باش ياخذ عليهم؟ باش ياخذ عليهم 3% من الشيفر دافير. دونك ايماجيني سو مسيو هذايا اللي اليوم عمل البوتيك نتاعو ينجم يدخل تحت 1 2 3 4 5 6 7 عباد، وبرمي 7 عباد فما زوز ولا 3 ولا 4 كما تشوفوا عملوا دي ريكروتمون اخرين، هذوما باش يزيدوا يدخلوا تحتهم شكون كيما هكا. والمسيو هذا دي لا كرياسيون تاع البوتيك شنو باش ياخذ 5% من الشيفر دافير اللي يعملوه هذوما الكل، 3% من الشيفر دافير اللي يعملوه النيفو 2 نتاعو الكل، اي 1% من الشيفر دافير اللي يعملوا النيفو 3 نتاعو هو. اي ساشي كو لي بورسونتاج هذوما على قد ما يزيد انت تتعدى من غراد ان اوتر يزيدوا هما يكبروا et vous pouvez toucher jusqu'au 7e niveau. لهنا نزيد نوريكم les grades اللي من بعدهم باش تعرفوا. Donc les différents grades et les conditions nécessaires pour pouvoir passer d'un grade à un autre. نبداو بالاكزامبل نتاع السوبرفيزور. السوبرفيزور اللي هو ثاني جراد بعد الاسوسي. معناها كما عاود نقول دي لا كرياسيون دو فوتر بوتيك انت باش تدخل معنا اسوسي، عندك 5% على نيفو 1، 3% على نيفو 2 et 1% على نيفو 1 على نيفو 3 سامحوني. من بعد باش تولي سوبرفيزور بيان سور فما دي كونديسيون باش تولي سوبرفيزور. اما كيما كي تولي سوبرفيزور شنو باش يصير؟ Vous allez toucher à la niveau 1 6% au lieu de 5, à la niveau 2 3%, à la niveau 3 2% au lieu de 1 et يتزاد لك نيفو جديد اللي هو الكاتريام نيفو تاخذ عليه 1%. لي كونديسيون باش تولي سوبرفيزور شنو؟ يلزم يصيروا 10
كرياسيون تاع 10 بوتيك تحت اللين تاع البوتيك نتاعك انت، وتكونوا بوندون الكامباني هذيك عاملين الكلكم 200 دينار بي في بي. باهي نفسر لكم، نجيو نرجعوا للكا نتاع المسيو اللي كنا فيه، نرجعوا له لاسوسي. باهي الاسوسي هذايا شنو صار؟ دخل تحته 7 من الناس هذو، دخلهم في الكومباني هذه، والا نقولوا دخلهم على 2 كومباني. باهي ولا لهنا ما صاروش كرياسيون تاع دي بوتيك تحته، مش مشكل. من بعد كمان اللي ما تمشي دي كوميسيون بيان سور هو دي لا كرياسيون تاع البوتيك نتاعك vous allez toucher les commissions هذوك 5%, 3% et 1%. توا نحكيو احنا على لي كونديسيون تاع الباساج دو غراد. المسيو هذاك قلنا عمل صاروا تحته سيت بوتيك على 2 كومباني. نجيو في الكومباني الثالثه. في الكومباني الثالثه شنو صاروا كملوا لي 3 بوتيك الاخرين. دونك شنو ولا عنده هو؟ ولا عنده تحته 10 بوتيك. دونك باش يولي سوبرفيزور شنو يلزم يصير؟ يلزم هو واللي 10 بوتيك هذوكم الكل في الكومباني هذيك الاخرانيه اللي كملوا بها في 10 يكونوا كلهم كل واحد عامل شيفر دافير مينيموم 200 دينار بي في بي. لهنا كي يصيروا لي كونديسيون هذوما الكل شنو يصير؟ اكلاسوسيش باش يولي ان سوبرفيزور. واش يولي يصيروا عنده؟ دونك باش يولي لي كوميسيون تاعو هذاك حبيت نقول باش يولي ياخذ 6% على نيفو 1، 3% على نيفو 2، 2% على نيفو 3 et يتزاد له ان اوتر نيفو اللي هو لو 4e نيفو. وهذا ان تابلو ريكابيتولاتيف فيه les différentes grades ou les différentes conditions. Donc, on a le grade الاولاني كما قلنا associé، من بعده un superviseur. نجيو للجراد اللي بعده هو superviseur silver. شنو هما لي زافونتاج نتاع superviseur silver؟ ياخذ على نيفو 1 7%، على نيفو 2 4%، على نيفو 3 2%، على نيفو 4 1%، ويتزاد له ان 5e نيفو. لهنا باش تولي superviseur silver شنو يلزم يصير سامر؟ عندك شي فكر؟ نسمع منك. دونك يلزم يتزادوا لك 2 غراد في النيفو 1. وكما تلاحظوا لي كونديسيون كلهم مربوطين بالنيفو 1، وهذايا تري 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 لوجيك. على خاطر اللوجيك تقول اللي جينيرالمون العباد اللي باش يكونوا ديريكتومون تحتك باش تكون تعرف. دونك هذاك علاش احنا لي كونديسيون نتاع الباساج دو غراد حطيناهم مربوطين بالنيفو 1. باش انت تولي سوبرفيزور يلزم يجيو في النيفو 1 تحتك 10 بوتيك، وبيان سور فما 200 دينار تكونوا عاملينها. باش تولي سوبرفيزور سيلفر يلزم يجيو تحتك 2 غراد. باش تولي ان سوبرفيزور جولد شنو يلزم؟ 4 غراد في النيفو 1، وبيان سور انت واللي 4 غراد هذوكم تكونوا عاملين 200 دينار اي انسي دو سويت حتى اللي توصلوا ان شاء الله، ويا رب ان شاء الله نلقاو منهم برشا d'ici oui شنو عندنا سيلفر، عندنا سوبرفيزور سيلفر. مبروك للجماعه اللي ولاو سوبرفيزور سيلفر، وعندنا سوبرفيزور مرحبا بكم ومبروك، وان شاء الله من حسن الى احسن، وان شاء الله نلقاوهم في الكاس نتاع الديريكتور ديامون اللي سي انتريسون. 12% على نيفو 1، 5% على نيفو 2، 3% على نيفو 3، 2% على نيفو 4، ويقعد ياخذ حتى على 7 نيفو. هذايا اون على 35% اللي ياخذها ريدكسيون على لي فونت على لي زاشا نتاعو هو، وياخذها على لي كليون باساجي اللي عاديو دي كوموند ترافير اللي نتاع البوتيك نتاعو. دونك سي سا لو بلان. بيان سور va y avoir فما كيستيون تفضل نتاع مدام ليلى. قالت لك البونus دو ستابيليتي سي كوا في التابلو دو بور. داكور. البونus دو ستابيليتي مدام ليلى هذاك كما نقولوا لا سوريس سور لو غاتو. احنا حاطينها هكاكا باش نشجعوا باش نزيدوا هكاكا شويه فحات. قل سي عماد. اكزاكتومون. البونus دو ستابيليتي يعني كل انسان انا اسوسي مثلا موش ما عندوش جراد ما عنده حتى شيء، اما ان سامبل اسوسي تحته
5 personnes. ال5 personnes هذوما إذا كان يعملوا une valeur كل واحد de 350 dinars PVP, وهو زاد يعمل معاهم زاد 350, automatiquement il va toucher 50 dinars de plus. Comme si un chèque cadeau ما قيمة 50 دينار. معناها سامحني معناتها لي اسوسي نقولوا اسوسي خاطر اول ديما هذيك البوان دي بار اسوسي وتبدا به معنا تيجيش معناها تاخذ هذاك الغميس دو 25% الروح معناها فلوي تاخذ اقل من سمو 25% تاخذ 25% ريميز على لي كليون باساجي وتاخذ لي كوميسيون وزيد الصح على نيفو 1 وزيد فما ان بونوس دو ستابيليتي هذايا ابار هذاك الكل. إذا كان عندك 5 من الناس عاملين 350 دينار بي في بي، يعني بي في بي ماك تعرف يعني يجي إنسان باش يخلص سي بوكو موان دو 25% ياخذ عليهم 50. واللي عنده 10 بوتيك اللي هو اوتوماتيكمون تصور انت انسان مش يطلع سوبرفيزور اكزاكتومون او ليو دو 200 عمل 350 موتيف على العباد نتاعو حاجه كيما هكاك il va toucher le double هذا il va toucher 100 dinars avec un bonus de stabilité. Ils doivent être payés, les commandes bien sûr, dans la même compagnie pour toucher ce chèque cadeau. Okay. حاجة أخرى لهنا لافونتاج في السوسيتي نتاعنا شنو؟ لافونتاج اللي البوتيكه نتاعك باش تقعد ديما موجودة وباش تقعد ديما أكتيف وعمرها ما تصير لها ديزاكتيفاسيون. اش معناها؟ معناها اللي ميم حتى تقعد اون بيريود inactive ماكش قاعد تخدم على البوتيكه نتاعك لو جوغ اللي تعاود تحيرها لو جوغ اللي تاكتيفيها كنقولوا تاكتيفيها احنا تنجم تاكتيفيها بمينيموم غارونتي اللي هو 1 دينار والاكتيفاسيون تاع البوتيك تنجم تعملوا كان تعدي انت كوموند روحك والا اي كليون باساجير يعدي اون كوموند اترافيغ اللين تاع البوتيكه نتاعك. دونك il suffit البوتيكه نتاعك تكون اكتيف لهنا pour pouvoir toucher les commissions. كما قلت اللي البوتيكه نتاعك تقعد ديما موجوده معناها ما عمرها ما تتفسخ وما عمرك ما تبدا من الاول جديد. حاجه اخرى سايمات نزيدها لك زياده اللي كي فما حد في الريزو نتاعك فاتك في الجراد ديزون انت سوبرفيزور وجيت اني تحتك في النيفو 1 ولا في النيفو 2 ولا اللي هو وليت اني باغ اكزومبل سوبرفيزور جولد فما دوتر سوسيتي قال لك ما عادش تاخذ عليهم دي كوميسيون. مي احنا شنو احنا نخمو في لي زاسوسيي نتاعنا ونحبوا نفرحوهم دونك تقعد ديما تاخذ عليهم دي كوميسيون suivant le grade اللي موجود فيه اذا كانوا اسوسيي ولا سوبرفيزور. بيان سور انت سوبرفيزور اني وليت سوبرفيزور جولد باش تقعد تاخذ عليها انت باش تقعد تاخذ عليها 6% خاطر اني في النيفو 1 نتاعك ميم حتى اني فوتك في الجراد. حاجه اخرى pour pouvoir toucher les commissions اللي هما ديزون كيما ديما نحكيو على ليكزامبل الاولاني وي انسي دو سويت على لي زيكزامبل الكل نقولوا باغ اكزومبل في الكام تاع لا سوسيتي 5 ولا 3 ولا 1% pour pouvoir toucher les commissions ماكش مربوط بشيفر دافير معين. لهنا il suffit juste البوتيكه نتاعك تكون اكتيف في الكومباني هذيك ونعاودوا نقولها الاكتيفاسيون تاع البوتيك تصير 1 دينار معناها تنجم تعدي حتى ارخص برودوي عطانا دينار بدينار يسفي تعدي معناتها ان كوموند بارخص حتى بعد ان سو برودوي والا ان كليون باساجي يعدي ان كوموند هنا تصير لاكتيفاسيون تاع البوتيك نتاعك ولا هنا تنجم انت تربح لي كوميسيون نتاعك على الريزو نتاعك. مدام مسيو في ريكروتمون قال لك با دو بلوكاج دو جراد نو جامي انسان كي يطلع في الجراد جامي ما عمره ما يتبلوكا في الجراد نتاعو ما عمره ما يهبط في الجراد نتاعو. انت اليوم سوبرفيزور دول نعرفش انت عندك على غالب ظروف ولا نعرفش ما خدمتش على روحك في لي كومباني نعرفش يعني 2 3 كومباني من بعد لو جور اللي باش ترجع باش تكتبي في البوتيك نتاعك باك المينيموم غارونتي 1 دينار معناتها باش تعدي كوموند باش تلقى روحك في نفس الجراد. هذاك نوتر افونتاج زاد سايمين. وكيف ان شاء الله زاده va y avoir des challenges اللي هذيك سوربريز الحقيقه هذيك باش نخليوها لكم تكتشفوها معنا. دونك ان شاء الله نكون جاوبت على لي كيستيون ان شاء الله نكون عطيت اون ايدي كلير على الفونكسيونمون تاعنا على شكون فيف اكزاكتومون. كان فما دوطر كيستيون نيزيتي با دو لي دوموندي محطوطين هنا في البار دانفو. كان فما اي حاجه تنجموا تبعثوا لنا ايميل على contact@vif.tn والا تنجموا تكلمونا على 24 044 004
مرحبا بكم à tout moment. كيف زاد اللي قريب بحراني نجم يتعدى sur place يعمل طلع على les produits. زاد انفورماسيون للي اسوسيي نتاعنا وحتى زاد العباد اللي باش تكون انتريسي بال جاتك اون كيستيون سامحوني سايبه يبقى عليه هيك قلت لكم اش معناها قصتنا سي عماد هي هكا ديما doit jouer avoir une matricule fiscale pour toucher les commissions ماهيش obligatoire لا نجم تعمل pour pouvoir toucher les commissions مش لازم فما الماتريكول فيسكال هذيك من بعد باش تولي اوبليغاتوار اموركم عاد برك الله تولي تدخلوا اكثر من 400 دينار حاجه اخرى هذيك دونك مرحبا بكم كما قلت الناس الكل اي كيستيون اي حاجه مرحبا بكم ا تو مومون تكلمونا بالتليفون تبعثوا لنا ميل تخلوا لنا ميساج على لي ريزو سوسيو زاد كيف ما تنساوش باش تتابعونا على لي ريزو سوسيو على خاطر كل مره باش نهبطوا استيس جديده كل مره باش نحكيو على برودوي كل مره ان شاء الله نعطيو برودوي حقهم حاجه اخرى زاده حطوا في بالكم اللي خلف لي برودوي اللي قاعدين موجودين على السيت احنا قاعدين ديما نخدموا على نوفوتي وقاعدين فما دي برودوي جدد en cours de production ان الله ديما نكونوا à la hauteur de vos expectations سامحوني و merci beaucoup Sama